سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، نتمنىكم تكونوا بخير. مرحبا بكم معايا في هذا النهار اولا روتين ديال اليوم. المهم البنات مرحبا بكم. اليوم جارده الكوزينه الروينه. ها انتم شوفوا البوطاجي. المهم انا كاع غسلتهم. ها انتم شوفوا الروينه. لاكارات هادو البنات بلاتي، هادو هما البنات جبتهم، حيدت المعانات اللي فيهم غسلتهم. المهم حيت ملي جيت من المغرب انا خممت الكوزينه ولكن ما جبتش المعان لهذا. اليوم جبتهم وغسلتهم كاملين. هذا راه جبدته وغسلته، ما لقيتش فين نحط هاد الكيسان، عاودت مسحتهم وحطيتهم هنايا. وهذا الفوق هذا باقا ما جبدتوش حتى هو، يلا غادي نجبدو. الفوقاني باقي ما جبدتوش، يلا غادي نجبدو. وحيدت غير هادو صافي. المهم انا جبدت غير المعان اللي كيتستعملوا. المعان اللي ما كيتستعملوش عندي انايا كاينين في هاد البلاكارات، ما كنستعملهمش فمخلياهم هنا، ما غسلتهمش حيت غسلتهم ملي بغيت نمشي للمغرب غسلتهم. المهم ما كنستعملهم ما حتى شي حاجه. هاد البلاكارات اللي هنا هاد ثلاثه هما اللي انايا كنستعمل صافي. المهم راه جبدتهم كاملين وغسلتهم البنات. هما كنوري لكم هانتوما، انا مخمله حتى الكولوار مخملاه، هو البيت النعاس. الزرابي راه هما فين ناشراهم، شفتوا ناشراهم تما، كاينه ديال الكولوار وديال الكوزينه وديال البيت ناشراها في البالكو ديال البيت النعاس، وهذوك ناشراهم تما كاينه. صافي غادي نخمل البيت، نصيقو حتى هو، ونصيق الحمامات عزكم الله صافي، والكولوار والكوزينه. المهم باش ما نطولش عليكم، وها هما الماعن. ها هما الماعن البنات، شفتوا هادو كلهم غسلتهم وحطيتهم هنايا كيتسقطوا. شفتوا هاد البلاصه حتى هي راه مسحتها هنا، هادي مسحتها. جبت هاد الميكرو اون مسحته مزيان، جبت هذوك الماعن ديال الزاج البيضين مسحتهم، مسحت العجانه، مسحت هنايا. مهم البنات مسحت هنايا كلشي. مهم اهم حاجه بنات غادي نشارك معكم واحد الخلطه اللي فنه لهاد العود هذا اللي عندها البنات هاد الماركه اولا هاد النوعيه ديال هاد العود هذا، هاد اللون. غير تشوف هاد الفيديو وتجربها وتخلي لي الكومونتير وتفكرني البنات اللي عندها هاد النوعيه هادي. غادي ندير معكم واحد الخلطه وتفكروني. هادو راه ما كنمسحهمش انايا، الفوقانيين هادو هما اللي كنمسحهم بجافيل والتيد. هادو كندير لهم جافيل وكندير لهم التيد وكنمسحهم مزيان هما الفوقانيين. ولكن هادو ما كنقربش ليهم جافيل والتيد، هادو كندير لهم خلطه. المهم هاد الخلطه كنديرها انا شحال هادي قبل ما نجي كاع لتركيا. تعرفوا المغرب فيه هذاك العود بزاف في هاد اللون ديال بيوت النعاس، وهذا كنت كنديرها صراحه تقال. عرفتي كيرجع العود كيبري ديروها وتفكروني. المهم وغادي نشارك معكم ايلول سوسه النجم بنتي مصدعاني. غنشارك معكم هاد الخلطه اللي غادي ندير ان شاء الله، وغنشارك معكم ان شاء الله الغديوه ديالي انا وليداتي اللي هي ان شاء الله غادي ندير صفه بالسميده. المهم الناس بغيت نشاركها معكم، راه كتجي زوينه وبنينه الا درتوها بهذيك الطريقه اللي غادي ندير انايا صافي. المهم البنات ما بغيتش نطول عليكم في الفيلم ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. انا غادي نقي الدنيا، غادي نرد المعانات، غادي نمسحهم، غادي نردهم لبلاصتهم وكل شيء. ومن بعد غادي نرجع معكم باش غادي نشارك معكم التنظيف ديال هاد العود هذا. اللون ديالو كيكون مارو. المهم راه كيرجع يبري البنات صافي، ونرجع معكم ونمسحوا هاد العود هذا ونديروا الغديوه مع بعضياتنا. المهم البنات خليكم معايا النهار هذا. رجعت لكم البنات واخيرا ساليت عرفتي البنات ملي كتخملوا وكتحسوا بالدنيا نقيه، كتشموا ريحه النقا. الصراحه كاع النقا زوين داكشي اش كيعجبني نخمل بزاف، كنحس بالراحه. المهم البنات ها نتوما جمعت الدنيا مزيان، جبت الماعن غسلتهم مسحتهم رديتهم لبلايصهم. ها نتوما كيف ما كتشوفوا هنا درت الطباصل. المهم هذا كلشي غسلته ونشفته. ما نقولش لكم الصراحه البنات عييت، والله الا عييت ديال بصح. ها نتوما البنات هنايا غسلته حتى هوايا. عرفتي البنات هاد المنظمات زوينين كينفعوا الصراحه، كنت واخداهم شحال
بحال هادي. صافي هذا حتى هو يا قلت جبدتهم وغسلتهم. هادو تا هما جبدتهم وغسلتهم ونشفتهم ورديتهم لبلاصتهم، حكيتهم هنا بالتيدو بجافيل، مسحت، المهم نقيت الدنيا مزيان البنات. ما نقول لكمش هانتوما البالكو حتى هو صيقته، يبان لكم شفتوا حتى هو صيقته مزيان بالتيدو جافيل. هبطت ليه السيقه لتحت، كاين عندي واحد القادوس كيهبط الماء لتحت، صيقته صافي وفرشت ليه ديك الزريبيه صافي. المهم كلشي رديته في بلاصتو. هنايا الكراسه باقا مفرشتش الزربيه، داكشي ديال الكراسه هنايا فوق الطابله حيت باقا مفرشتش. هانتوما بغيت نمسح معكم البلاكارات بالخلطه اللي قلت لكم، هادو راه باقا مسحتهمش. هانتوما كيف كيبان لكم حالتهم كاع داك المسيح ديال التحت وديال الفوق كله هبط عليهم صافي. مسحت غير الماكينه ديال الصابون، حيدت الثلاجه وحيدت هاد المنظمه هادي، كلشي هاد القراعين مسحتهم. مسحت المنظمه، غسلت تحت الثلاجه، صيقت تحت الثلاجه. المهم الثلاجه صيقتها راني نظفتها راكم شفتوها معايا، رتبتها وصافي. المهم كتحسوا بالنقا. ها نتوما البنات صافي ما بقى ليا الا ندوز نشارك معكم الخلطه اللي دايره معكم اللي قلت لكم وصافي. يلا خليكم معايا. المهم البنات غادي ناخذ واحد زليفه ولا اي حاجه باش ديروا هاد الخلطه هادي، وتاخذوا زيت الزيتون، زيت العود صافي. ديروا واحد الكميه اللي غادي تكفاكم في البلاكارات ديالكم صافي. هنا تقريبا هانتوما درت غير معلقه ونص ل 2 معالق. المهم انا عندي غير هاد المجوره في هاد البلاكارات ما كاينش بزاف. المهم زيت الزيتون صافي، وغادي ندير عليه الخل، 2 مكونات فقط البنات يرجعوا لكم بلاكارات كيشعلوا. الخل اي خل عندكم، اي خل تفاح ولا الخل الابيض، المهم اي خل عندكم. ندير حتى واحد الكميه صافي. الا كان عندكم بلاكارات بزاف ولا الماريو كامل باغيين تمسحوه فزيدوا صافي. ونحرك نخلطهم هكا مع بعضياتهم. هانتوما صافي البنات. وتاخذوا واحد الشيفونه، تاخذوا الشيفون. بلاتي نجيب انا واحد الشيفون. تاخذوا واحد الشيفون يكون هكا، يكون ناشف ولا فازك، المهم يكون غير معصور مزيان من الماء. ديروا هكا. المهم اجيو معايا انا غادي نمسح البلاكارات في البنات. وتاخذوا الشيفونه كيف ما قلت لكم، تفزقوها هكا، تفزقوها بحال هكا، وتبداو تمسحوا في هاد البلاكار ديالكم بحال هكا. عرفتي البنات راه كيولي كيشعل، واخا ما غاديش يبان لكم مزيان في الكاميرا، ولكن ملي غديروها وغادي تشوفوا. عرفتي يكون عندكم شي بقع ما كيتحيدوش، هانتوما البنات شفتوا هنا كانوا خطوط بيضين هما كيتحيدوا. يكونوا شي بقع هكا ما كيحيدوش ويتحيدوا لكم مع هذا. هانتوما شوف كيولي صراحه كيشعل. هادي انا راه كنستعمل عليها بزاف وكاع صحاباتي قلتها لهم ولاو كيديروها. صراحه كتخلي هاد العود هذا كيبري. هانتوما البنات مسحوا بحال هكا مزيان. شوفوا هنا كاع الوسخ اللي فيه كيتحيد. وغادي نخلي ديك البلاصه نمسحها. هانتوما شفتوا كيكون شي خط هكا ابيض كيتحيد، عرفتي كيولي البنات كيبري. هانتوما جربوها وردوا عليا الخبر. هانتوما البنات شوفوا، غنقرب لكم باش تشوفوا. هانتوما غيبان لكم الفرق ما بين هنا وما بين هنا. هانتوما واحد الخطوطه هنا بايدين، شفتوا البنات؟ شفتوا الفرق اللي كيبان هنا؟ راه كيبان كيبري، وهنا باقا مسحتوش. هانتوما شوفوا هاد الخطوط البيضين غنمسحهم وغادي تشوفوهم. هانتوما شفتوا؟ المهم هاد الخلطه البنات راه كتليق غير لهاد اللون، هاد العود هذا ما كتليقش للابيض ولا باش نكونوا واضحين، راه غير لهاد اللون بوحدو. هانتوما البنات شفتوا؟ شوفوا كيولي كيبري. ما عرفتش كيبان لكم في الكاميرا ولا لا، ولكن جربوها
على المباشر وغادي نشوفوا. هانتوما غنشوف اش كيبان الفرق. هانتوما البنات شوفوا، شفتوا عرفتي البنات كيوليو كيشعلوا صافي. هاد الخلطه انا معتمده على ما كنمسحش هاد العود بالتيدو جافيل ولا كنمسحو بشي حاجه الا بهذا. شوفوا البنات البلاكاج دارت ليه بنتي، شوفوا كي شرطاتو، ماشي شرطاتو حرقاتو هاد التحتاني هذا. هانتوما البنات شفتوا كيولي كيبري، اي وسخ البنات، اي وسخ كيحيدو. هانتوما شوفوا اي وسخ كان عندكم في مغبر ولا شي ولا مسخ ولا شي لمعات بيضين ولا هذا، راه كيحيدهم. هاد الخلطه هذه راه كتحيدهم. صدقوني جربوهم وردوا عليا. جربوها الدريات البنات، جربوها في اقرب وقت وردوا عليا الخبر. هانتوما شوفوا البلاكارات كيوليو يبريو. هانتوما شفتوا صافي بقى لي غير داك البلاكار اللي ليه حتى هو غادي نمشي نمسحو البنات. صافي باش ندوز هكا نفرش الزربيه الكوزينه ونفرش الزربيه الكولوارات والبيت النعاس. راه باقا ما فرشتهمش غير سيقتهم. قلت ندير معكم هذا الفيديو عاد نمشي نفرشهم. صافي البنات شفتوا عرفتي البنات كيوليو كيلمعوا. ديروا هاد الخلطه وتفكروني. يلا المهم البنات خليكم معايا. هانتوما البنات هانتوما هذا حتى هو راه مسحته دابا. شوفوا شفتوا كيولي كيبري. عرفتي راه كاين حالته هانتوما عرفتي كيولي البنات كيبري فاش كنمسحهم بهاد الخلطه هذه. كيعجبوني كيعجبني الحال. بنات بغيتكم تجربوه ردوا عليا الا كان عندكم هاد العود هاد اللون، ماشي اي لون، هاد اللون. يلا المهم بغيت نوريكم هاد البلاكار عن قرب كيفاش كيولي. حتى كان حالته ما نقولش لكم، راه تقريبا شي سيمانه ولا اكثر ما مسحتهمش. هانتوما المهم البنات غادي ندوز نوجد معكم الغديوه ديالي اللي ساهله وبسيطه. مهم غادي ندير انا وليداتي غادي ندير الصفه ديال السميده. شحال هادي ما كليتها الصراحه. كندير اغلبيه كندير ديال الشعريه ولا ديال الروز. شحال هادي تقريبا شي عام ما كليتهاش. المهم تشهيتها قلت غادي نديرها. و ميم ساهله مع التخمال والشقه وهذا. هي ساهله ماشي صعيبه. صافي هنا خديت السميده. المهم السميده ديال الكسكسو. المهم شربتها مزيان من الماء كما لاحظتوا معايا. خليتها حتى تشربات هذاك الماء، نشفات من هذاك الماء تماما. صافي وغادي نديرها في الكسكاس وغادي نفور الفوره الاولى. بالنسبه للماء اللي في البرمه راه طايب صافي وجد. المهم البنات انا هنا راه كندير في الصفه مره كنمشي ندير شي حاجه كنرمي الكسكاس في البوطه في البرمه على البوطه صافي. وكندوز نقضي الشغالات ما كنبقاش نتسنى في الفوره. فهمتوني البنات؟ غير نبغيش نشارك معكم كلشي باش هكا ما يجيكمش الفيديو عاوتاني طويل بزاف وتملوا منه. صافي غادي ندير الفوره الاولى. وشفتوا البنات درت الفوره الاولى صافي حيدتها باقي سخونه البنات طايب. غادي نعاود عاوتاني نسقيها بالماء. المهم انا كنسقيها مزيان بالماء. كنبغيها تجيني معلكه ما كنبغيش تجيني بحال الكسكسو يعني حبه حبه. يعني هي الصفه كتبغي تكون معلكه داكشي علاش كنكثر فيها الماء. صافي كندير فيها كما لاحظتوا الماء مزيان. ونفس الطريقه كنخليها حتى كتشرب هذاك الماء. كتعرفوا السميده راه كتشرب الماء. كنخليها كتشرب الماء. ملي كنمشي نقضي شي حاجه كنخليها حتى كتشرب الماء عاد باش كنرجع ليها باش كنديرها عاوتاني في الكسكاس. صافي ونرمي الفوره الثانيه. المهم الفوره الاولى هي اللي بدينا بها. مني حيدنا الفوره الاولى درنا الثانيه حتى هي شربتها بالماء مزيان وخليتها حتى نشفات يعني تشربات هذاك الماء. يعني ما نديروهاش يعني ديريكطومون في الكسكاس باش ما تعجنش لينا. نشربوها الماء ونخليوها حتى تشرب الماء عاد باش نديروها في الكسكاس. صافي وغادي نديرها في البوطه نديرها فوق البرمه. صافي من بعد ما فورت لي الفوره الثانيه حيدتها كما لاحظتوا معايا باقا سخونه. كنديرها بالمعلقه ما قدرتش ندير بيديا. كندير الحليب كندير 2 الكؤوس مملوئين ديال الحليب
كتجي زوينه البنات، كيجي فيها مذاق فن بهذا الحليب هذا. ولا عندكم حتى نيسلي ديروا نيسلي، يعني بلا ما ديروا هذا الحليب وديروا نيسلي، كتجي زوينه بهذاك نيسلي، كيجي فيها واحد اللوغو غزال. صافي كنزيد شويه ديال الماء البنات، تقريبا شي ربع كاس ديال الماء صافي. ونفس الطريقه نخليوها حتى تشرب البنات، نخليوها حتى تشرب مزيان. المهم هذه راه الفوره الثالثه اللي غادي ندير دابا. المهم حتى تشرب حتى هي داك الحليب وداك شويه الماء اللي ضفنا ليها. من بعد ما تشربات كيف ما لاحظتوا معايا صافي غادي نزيد ليها واحد الفانيا، غادي ندير فانيا يعني السكر منكه بالفاني، كتجي زوينه البنات غزاله البنات. صافي وغادي ندير الزبيب اللي كنت حتى هو مرقداه او العنب المجفف، كنت مرقداه في الماء صافي. وكنخلط بحال هكا وكنعاود نردها طفور صافي. كنعاود ان شاء الله نردها طفور. المهم البنات الفوره الثالثه غنديرها في الكسكاس من بعد ما تشربات، درت ليها الزبيب ودرت ليها الفاني صافي. غادي نردها للكسكاس ونديها طفور. مهم كندير لها 3 ديال الفورات البنات، كتكون واجده، غير عطيوها الماء بزاف لان الصفه كتبغي تكون معلكه ماشي بحال الكسكسو، يعني باش يكون الفرق ما بين الكسكسو وما بين الصفه خاص تشرب الماء بزاف. صافي البنات غادي نديرها طفور، ومني تفور الفوره الثالثه نعاود نرجع معكم ان شاء الله. وهنا البنات من بعد ما حيدت الفوره الثالثه والاخرى كما لاحظتوا معايا تبان لكم معلكه صافي حتى داك الزبيب كيفور معاها صافي. هنا غادي نبدا ندير الزبده، غادي نضيف الزبده وندخل هذيك الزبده. المهم درت ملعقه كبيره مملوءه ديال الزبده ولا ديروا اكثر صافي. وكنبدا ندخل هذيك الزبده في الصفه ديالي بهذا الشكل هذا. وبصراحه طالعه فيها واحد الرويحه زوينه سبحان الله، كتكون الاختلاف ما بين الصفه والريحه ديال الكسكسه صافي. هنا دخلت الزبده غادي ندير مليحه، المهم ضروري واحد القبيصه ديال الملحه. نحاول نخلط بحال هكا غير بشويه، المهم غير كتنسجم هذيك الملحه ما تبقاش في بلاصه واحده صافي. وغادي ندير سكر سنيده، ما غنديرش سكر كلاصي، غادي ندير سكر سنيده. والسميده راه باقا سخونه يعني غادي تذوب هذيك السكر والزبده. هنا كيف ما لاحظتوا معايا درت 4 المعالق، المهم على حسب بغيتوها حلوه بزاف ديروا اكثر. المهم مازال غادي نقدمها بالسكر كلاصي صافي. وغادي ندخل فيها هذيك السنيده حتى تذوب البنات، وان شاء الله نقدموها بالصحه والراحه ونتلاقى معكم. وصافي البنات ها الصفه ديالنا واجده. المهم درت لها شويه ديال الكاوكاو وشويه ديال القرفه سكر كلاصي، زينتها هكا بدوك المعسلات. المهم على قبل الدراري كيشوفوا شي حاجه هكا حلوه يعني كياكلوا ليا الحاجه زينتها على قبل الدراري. مهم البنات هذه هي الغديوه ديالي البسيطه شاركتها معكم. غادي نتغدى البنات ونعاود نرجع معكم البنات. المهم انا فرجت الزربيه منين نشفات الدنيا صافي، فرجت الزربيه صافي قديت الدنيا صافي. شوفوا اندومي ولدي انا قالك دير لي اندومي. انا عندي ولدي مدمن على شي حاجه سميتها اندومي، ما عرفتش كيموت عليها بزاف. هذه ديال الخضر سيرتو، هذه ديال الخضر كيجيبها بزاف، غالي ديال الخضر هي اللي كيجيب عزيزه عليه بزاف. غادي نطيبها ليه، راه راده الماء شفتو في الكاسرونه، راده الماء في الكاسرونه باش نطيبها ليه وندوز باش ندير معكم واحد الفطيره البنات. واحد الفطيره ساهله ماهله ما نقولش لكم، كتوجد في 3 ديال الدقائق ولا ما كاملاش، وكتجي زوينه بزاف، كتحمق وبنينه وكتعجب صراحه الصغار والكبار. كتعجبنا حنا الكبار وكتعجب حتى ولادي صراحه زوينه البنات. غادي نديرها معاكم، غادي نوجدها للزوج ديالي ملي غادي يجي هكا كيجي مع العشرة ضروري كنصايب ليه شي حاجه هكا ياكلها مع اتاي.
المهم حنا راه تغدينا وغندير لولدي شويه هاد الاندومي، غناكلها شويه ديسير صافي، باقا شبعانه من هذاك الغدا. صافي البنات ونقيت الدنيا. الثلاجه راه غسلتها حتى هي، راه وريتكم استفدت في هذاك الشيء ديالها. نتوما البنات هذه راه نجيبها من المغرب، هيا مروكو، هانتوما الرايه المغربيه، مغربيه وافتخر. هذه جبتها من انطاليا، كنا سافرنا داك العام لانطاليا وجبتها هي. وهادي جبت جوج كيلصقوا. هادو البنات انا كنضل ضاربه عليهم انا وبنتي، انا نجيب فيهم وهي تدير البيت تلعب بهم، انا نحطهم هنا وهي كتديهم، نضلوا نهار كاملين نهار كامل وحنا مضاربين عليها. صافي البنات حيدت الثلاجه من التحت حتى هو صيق تحت منها، حيدت هاد المنظمه هادي حتى هي وصيقت تحت منها وغسلتها ونشفتها. هادو غير مسحتهم هكا من الفوق نقيين، ما فهمت شي حاجه، مسحتهم غير من الفوق. المهم البنات صافي قضيت الدنيا كامله، وملي كندير التليفون على البالكو كتبان الظلمه، ما عرفتش علاش هنا لا مع الشعاع كيضرب. صافي غنمشي ندير اندومي لولدي نحطها عليه وندوز ندير الفطيره. وها نتوما معايا البنات، خليكم معايا حتى لاخر الفيديو، ما تمشيو فين يا. صافي غادي ندوز باش نوجد الفطيره ونشاركها معكم. صراحه راه كتجي زوينه وكتستحق تجربه، غير جربوها وردوا عليا الخبر. المهم البنات غادي نخدم وغادي نذكر المكونات. المهم هانتوما خديت واحد الاناء فاش غادي نخلط هاد الفطيره هذه، وغادي ندير 2 كؤوس ونصف ديال الدقيق الابيض، والدقيق يكون منخول من قبل. بالنسبه لهاد الكاس البنات راه كيقيس كاس العنبه. كيف ما لاحظتوا درت 2 كؤوس ونصف ديال الدقيق الابيض. غادي ندير مليحه، المهم الملح على حسب الذوق، دائما كنقول الملح على حسب الذوق. وغادي ندير ملعقه صغيره ديال خميره الحلويات او البيكين باودر، ملعقه صغيره. صافي غادي نخلط هاد النواشف مع بعضياتهم. ثم غادي ندوز باش غادي ندير بيضه واحده فقط. المهم ضروري ما تطربوها عاد باش تديروها على الدقيق ديالكم. غادي نطربها واحد شويه صافي، وغادي نديرها على الدقيق. ساهله البنات، كتوجد دغيا، كتحتاجش الوقت نهائيا، ما كاملش حتى 3 دقائق البنات كتلقاو هاد الفطيره كامله يعني واجده وكتجي زوينه. صافي هنا كيف ما لاحظتوا خلطت هذاك البيضه مع الدقيق وخديت الطراب اليدوي ودرت كاس ديال الحليب وبديت كنطرب. غادي نزيد الكاس الثاني ونفس نفس الطريقه غادي نبقى هكا كنطرب. المهم فما كندير شي كاس ديال الحليب كندخلو في الدقيق عاد باش كنضيف الكاس الاخر. المهم هنا درت 2 كؤوس ديال الحليب مملوئين في 2 كؤوس ونص ديال الدقيق. غادي نزيد كاس ما عامرش، 2 كؤوس ونص ديال الدقيق الابيض وجوج كيسان ديال الحليب مملوئين، والكاس الثالث ما يكونش مملوء على هذا القياس هذا. المهم انا هو القياس دائما اللي كندير، هذا هو القياس. صافي وكتاخذوا الطراب اليدوي وكتبقاو كتخلطوا بهذا الشكل هذا. ما كنحتاجوش البنات نبقاو نطربوا بزاف واخا يبقاو هذوك الكويرات ديال الدقيق، فمعليش فملي كطيب ما كتبقى تبان حتى شي حاجه، يعني ما كتحتاج لا مجهود لا حتى شي حاجه البنات، ساهله. صافي البنات كنديروا الحليب صافي كنخلطوا غير شويه وكنحبسوا. هنا البنات انا درت الموتزاريلا محكوكه اولا ديروا الفرماج محكوك، يعني اللي عندكم في الدار. هنا عندي الربيع، انا عندي هنا الربيع مجمد، عندي هنا 2 معالق كبار ديال الربيع مجمد. الا كان عندكم هكا طري قردوه وديروه. صافي كنبقى كنخلط حتى كيذوب ليا هذاك الربيع، يذوب ليا الربيع حيت عندي كديراه في الكونجيلاتور. صافي كنبقى نخلط حتى كيذوب ليا هذاك الربيع مع باقي المكونات. صافي البنات غير كينسجموا المكونات فقط وكنحبسوا على التحريك. صافي البنات كما لاحظتوا الخليط ديالي ها هو واجد، اولا الفطيره واجده كتكون على هاد القوام هذا كيف كتلاحظوا معايا. صافي راه كتجي زوينه البنات. صافي غادي ندوز باش غادي نديرها في المقله باش نطيبوها ان شاء الله في المقله، ما كاين لا فران لا حتى شي حاجه. هنايا خديت المقله وغادي نوضع فيها الزيت النباتيه، تقريبا انا وضعت هنا شي ربع كاس ديال الزيت. المهم ديروا كميه ديال الزيت لا باس بها، والمقله تكون ما كتلصقش والنار تكون مهيله على هذا الشكل هذا البنات.